المزمور المئة والثالث والثلاثون ترنيمة المصاعد لداود هو ذا ما احسن وما اجمل ان يسكن الاخوة معا مثل الدهن الطيب على الرأس النازل على اللحية لحية هارون النازل الى طرف ثيابه مثل ندى حرمون النازل على جبل سهيون لانه هناك امر الرب بالبركة حياة الى الابد المزمور المئة والرابع والثلاثون ترنيمة المصاعد هو ذا بارك الرب يا جميع عبيد الرب الواقفين في بيت الرب بالليالي ارفعوا ايديكم نحو القدس وبارك الرب يباركك الرب من سهيون الصانع السماوات والارض المزمور المئة والخامس والثلاثون هللويا سبحوا اسم الرب سبحوا يا عبيد الرب الواقفين في بيت الرب في ديار بيت الهنا سبحوا الرب لان الرب صالح رنموا اسمه لان ذلك حلو لان الرب قد اختار يعقوب لذاته واسرائيل لخاصته لاني انا قد عرفت ان الرب عظيم وربنا فوق جميع الالهة كلما شاء الرب صنع في السماوات وفي الارض في البحار وفي كل اللجج المصعد السحاب من اقاس الارض الصانع بروقا للمطر المخرج ذريح من خزائنه الذي ضرب ابكار مصر من الناس الى البهائم ارسل ايات وعجائبا في وسطك يا مصر وعلى فرعون وعلى كل عبيده الذي ضرب امما كثيرة وقتل ملوكا اعزاء سيحون ملك الاموريين وعوج ملك باشان وكلما مالك كنعان واعطى ارضهم ميراثا ميراثا لاسرائيل شعبه يا رب اسمك الى الدهر يا رب ذكرك الى دور فدور لان الرب يدين شعبه وعلى عبيده يشفق اصنام الامم فضة وذهب عمل ايد الناس لها افواه ولا تتكلم لها اعين ولا تبصر لها اذان ولا تسمع كذلك ليس في افواهها نفس مثلها يكون صانعوها وكل من يتكل عليها يا بيت اسرائيل بارك الرب يا بيت هارون بارك الرب يا بيت لاوي بارك الرب يا خائفي الرب بارك الرب مبارك الرب من سهيون الساكن في اورشاليم هللويا امثال سليمان الفصل السامن والعشرون الاشرار يهربون ولا طارد اما الصديقون فكشبل يطمئنون لمعصية ارض يكثر رؤساؤها وبانسان فهم ومعرفة يطول ثباتها الرجل الفقير الذي يظلم المساكين المزمور المئة والسادس والسلاسون احمدوا الرب لانه صالح لان الى الابد رحمته احمدوا اله الالهة لان الى الابد رحمته احمدوا رب الارباب لان الى الابد رحمته الصانع العجائب العظام وحده لان الى الابد رحمته الصانع السماوات بفهم لان الى الابد رحمته الباسط الارض على المياه لان الى الابد رحمته الصانع أنوارا عظيمة لأن إلى الأبد رحمته الشمس لحكم النهار لأن إلى الأبد رحمته القمر والكواكب لحكم الليل لأن إلى الأبد رحمته الذي ضرب مصر مع أبكارها لأن إلى الأبد رحمته واخرج اسرائيل من وسطهم لان الى الابد رحمته بيد شديدة وذراع ممدودة لان الى الابد رحمته الذي شق بحر سوف الى شقق لان الى الابد رحمته وعبر اسرائيل في وسطه لان الى الابد رحمته ودفع فرعون وقوته في بحر سوف لان الى الابد رحمته الذي سار بشعبه في البرية لان الى الابد رحمته الذي ضرب ملوكا عظماء لان الى الابد رحمته وقتل ملوكا اعزاء لان الى الابد رحمته سيحون ملك الاموريين لان الى الابد رحمته وعوج ملك باشان لان الى الابد رحمته واعطى ارضهم ميراثا لان الى الابد رحمته ميراثا لاسرائيل عبده لان الى الابد رحمته الذي في مذلتنا ذكرنا لان الى الابد رحمته ونجان من اعدائنا لان الى الابد رحمته الذي يعطي خبزا لكل بشر لأن إلى الأبد رحمته احمدوا إله السماوات لأن إلى الأبد رحمته المزمور المئة والسابع والثلاثون على أنهار بابلا هناك جلسنا بكينا أيضا عندما تذكرنا سهيون على الصفصافي في وسطها علقنا أعوادنا لأنه هناك سألنا الذين سبونا كلام ترنيمة ومعذبون سألونا فرحا قائلين رنموا لنا من ترنيمات سهيون كيف نرنم ترنيمة الرب في أرض غريبة إن نسيتك يا أوروشليم تنسى يميني ليلتصق لساني بحنك إن لم أذكرك إن لم أفضل أوروشليم على أعظم فرحي اذكر يا رب لبني آدوم يوم أوروشليم القائلين هدوا هدوا حتى إلى أساسها يا بنت بابل المخربة توب لمن يجازيك جزائك الذي جازيتنا توب لمن يمسك أطفالك ويضرب بهم الصخرطة المزمور المئة والثامن والثلاثون لداود أحمدك من كل قلبي قدام الآلهة أرنم لك أسجد في هيكل قدسك وأحمد اسمك على رحمتك وحقك لأنك قد عظمت كلمتك على كل اسمك في يوم دعوتك أجبتني شجعتني قوة في نفسي يحمدك يا رب كل ملوك الأرض إذا سمعوا كلمات فمك ويرنمون في طرق الرب لأن مجد الرب عظيم لأن الرب عال ويرى المتواضع أما المتكبر فيعرفه من بعيد إن سلكت في وسط الضيق تحييني على غضب أعدائي تمد يدك وتخلصني يمينك الرب يحام عني يا رب رحمتك إلى الأبد عن أعمال يديك لا تتخلى المزمور المئة والتاسع والسلاسون لإمام المغنين لداود مزمور يا رب قد اختبرتني وعرفتني أنت عرفت جلوسي وقيامي فهمت فكري من بعيد مسلكي ومربضي ذريتا وكل طرق عرفتا لأنه ليس كلمة في لساني إلا وأنت يا رب عرفتها كلها من خلف ومن قدام حاصرتني وجعلت علي يدك عجيبة هذه المعرفة فوق ارتفعت لا أستطيعها أين أذهب من روحك ومن وجهك أين أهرب إن صعدت إلى السماوات فأنت هناك وإن فرشت في الهاوية فها أنت إن أخذت جناحي الصبح وسكنت في أقاص البحر فهناك أيضا تهديني يدك وتمسكني يمينك فقلت إنما الظلمة تغشاني فالليل يضيء حولي الظلمة أيضا لا تظلم لديك والليل مثل النهار يضيء كالظلمة هكذا النور لأنك أنت اقتنيت كليتي نسجتني في بطن أمي أحمدك من أجل أني قد امتزت عجبا عجيبة هي أعمالك ونفسي تعرف ذلك يقينا لم تختفي عنك عظامي حينما صنعت في الخفاء ورقمت في أعماق الأرض رأت عيناك أعضائي وفي سفرك كلها كتبت يوم تصورت إذ لم يكن واحد منها ما أكرم أفكارك يا الله عندي ما أكثر جملتها إن أحصها فهي أكثر من الرمل استيقظت وأنا بعد معك ليتك تقتل الأشرار يا الله فيا رجال الدماء ابعدوا عني الذين يكلمونك بالمكر ناطقين بالكذب هم أعداؤك ألا أبغد مبغديك يا رب وأمقت مقاوميك بغدا تاما أبغدتهم صار لي أعداء اختبرني يا الله واعرف قلبي امتحني واعرف أفكاري وانظر إن كان فيي طريق باطل واهدني طريقا أبدي المزمور المئة والأربعون لإمام المغنين مزمور لداود أنقذني يا رب من أهل الشر من رجل الظلم احفظني الذين يتفكرون بشرور في قلوبهم اليوم كله يجتمعون للقتال سنوا ألسنتهم كحية حمت الأفعوان تحت شفاههم احفظني يا رب من يد الشرير من رجل الظلم أنقذني الذين تفكروا في تعثير خطواتي أخفلي المستكبرون فخا وحبالا مدوا شبكة بجانب الطريق وضعوا لي أشراكا قلت للرب أنت إله أصغي يا رب إلى صوت تضرعات يا رب السيد قوة خلاصي ظللت رأسي في يوم القتال لا تعطي يا رب شهوات الشرير لا تنجح مقاصده يترفعون أما رؤوس المحيطين بي فشقاء شفاههم يغطيهم ليسقط عليهم جمر ليسقط في النار وفي غمرات فلا يقوم رجل لسان لا يثبت في الأرض رجل الظلم يصيده الشر إلى هلاكه قد علمت أن الرب يجري حكما للمساكين وحقا للبائسين إنما الصديقون يحمدون اسمك المستقيمون يجلسون في حضرتك سفر الأمثال الفصل السلاثون كلام أجور ابن ياقطا من مسا قول الرجل لإيثئيل لإيثئيل وأكال إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان ولا المزمور المئة والحاب والأربعون مزمور لداود يا رب إليك صرخت أسرع إلي أصغي إلى صوتي عندما أصرخ إليك لتستقم صلاتك البخور قدامك ليكن رفع يديك ذبيحة مسائية جعل يا رب حارسا لفمي احفظ بابا شفتي لا تمل قلبي إلى أمر رديء لأتعلل بعلل الشر مع أناس فاعلي اسم ولا آكل من نفائسهم ليضربني الصديق فرحمة وليوبخني فزيت للرأس لا يأبى رأسي لأن صلاتي بعد في مصائبهم قد انطرح قضاتهم من على الصخرة وسمعوا كلماتي لأنها لذيذة كمن يفلح ويشق الأرض تبددت عظامنا عند فم الهاوية لأنه إليك يا سيد يا رب عينايا بك احتميت لا تفرغ نفسي احفظني من الفخ الذي قد نصبوه لي ومن أشراك فاعلي الإسم ليسقط الأشرار في شباكهم حتى أنجو أنا بالكلية المزمور المئة والثاني والأربعون قصيدة لداود لما كان في المغارة صلاة بصوتي إلى الرب أصرخ بصوتي إلى الرب أتضرع أسكب أمامه شكوايا بضيق قدامه أخبر عندما أعيت روحي فيا وأنت عرفت مسلكي في الطريق التي أسلك أخفوا لي فخا نظر إلى اليمين وأبصر فليس لي عارفا باد عني المناص ليس من يسأل عن نفسي صرخت إليك يا رب قلت أنت ملجأي نصيب في أرض الأحياء أصغي إلى صراخي لأني قد تذللت جدا نجني من مضطهدية لأنهم أشد مني أخرج من الحبس نفسي لتحميد اسمك الصديقون يكتنفونني لأنك تحسن إلي المزمور المئة والثالث والأربعون مزمور لداود يا رب اسمع صلاتي وأصغي إلى تضرعاتي بأمانتك استجب لي بعدلك ولا تدخل في المحاكمة مع عبدك فإنه لن يتبرر قدامك حي لأن العدو قد اتهد نفسي سحق إلى الأرض حياتي أجلسني في الظلمات مثل الموتى منذ الدهري أعيت في روحي تحير في داخلي قلبي تذكرت أيام القدم لهجت بكل أعمالك بصنائع يديك أتأمل بسطت إليك يدي نفسي نحوك كأرض يابسة أسرع أجبني يا رب فنيت روحي لا تحجب وجهك عني فأشبه الهابتين في الجب أسمعني رحمتك في الغدات لأني عليك توكلت عرفني الطريقة التي أسلك فيها لأني إليك رفعت نفسي أنقذني من أعدائي يا رب إليك التجأت علمني أن أعمل رضاك لأنك أنت إلهي روحك الصالح يهديني في أرض مستوية من أجل اسمك يا رب تحييني بعدلك تخرج من الضيق نفسي وبرحمتك تستأسل أعدائي وتبيد كل مضايقي نفسي لأني أنا عبدك المزمور المئة والرابع والأربعون لداود مبارك الرب صخرتي الذي يعلم يدي القتال وأصابع الحرب رحمتي وملجأي صرحي ومنقذيم جني والذي عليه توكلت المخدع شعبي تحتي يا رب أي شيء هو الإنسان حتى تعرفه أو ابن الإنسان حتى تفتكر به الإنسان أشبه نفخة أيامه مثل ظل عابر يا رب تأطئ سماواتك وانزل لمس الجبال فتدخن أبرق بروقا وبددهم أرسل سهامك وأزعجهم أرسل يدك من العلاء أنقذني ونجني من المياه الكثيرة من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب يا الله أرنم لك ترنيمة جديدة برباب ذات عشرة أوتار أرنم لك المعطي خلاصا للملوك المنقذ داود عبده من السيف السوء أنقذني ونجني من أيدي الغرباء الذين تكلمت أفواههم بالباطل ويمينهم يمين كذب لكي يكون بنون مثل الغروس النامية في شبيبتها بناتنا كأعمدة الزوايا منحوتات حسب بناء هيكل أهراؤنا ملآنة تفيد من صنف فصنف أغنامنا تنتج ألوفا وربوات في شوارعنا بقرنا محملة لاقتحام ولا هجوم ولا شكوى في شوارعنا طوب للشعب الذي له كهذا طوب للشعب الذي الرب إلهه المزمور المئة والخامس والأربعون تسبيحة لداود أرفعك يا إله الملك وأبارك اسمك إلى الدهر والأبد في كل يوم أباركك وأسبح اسمك إلى الدهر والأبد عظيم هو الرب وحميد جدا وليس لعظمته استقصاء دور إلى دور يسبح أعمالك وبجبروتك يخبرون بجلال مجد حمدك وأمور عجائبك ألهجوا بقوة مخاوفك ينطقون وبعظمتك أحدثوا ذكر كسرة صلاحك يبدون وبعدلك يرنمون الرب حنان ورحيم طويل الروح وكثير الرحمة الرب صالح للكل ومراحمه على كل أعماله يحمدك يا رب كل أعمالك ويباركك أتقياءك بمجد ملكك ينطقون وبجبروتك يتكلمون ليعرفوا بني آدم قدرتك ومجد جلال ملكك ملكك ملك كل الدهور وسلطانك في كل دور فدور الرب عادد كل الساقطين ومقوم كل المنحنين أعين الكل إياك تترجى وأنت تعطيهم طعامهم في حينه تفتح يدك فتشبع كل حي رضا الرب بار في كل طرقه ورحيم في كل أعماله الرب قريب لكل الذين يدعونه الذين يدعونه بالحق يعملوا رضا خائفيه ويسمعوا تضرعهم فيخلصهم يحفظ الرب كل محبيه ويهلك جميع الأشرار بتسبيح الرب ينطق فمي وليبارك كل بشر اسمه القدوس إلى الدهر والأبد سفر الأمثال الفصل السلاثون كلام أجور ابن ياقة من مسا قول الرجل لإيثئيل لإيثئيل وأكال إني أبلد من كل الناس وليس لي فهم إنسان ولم أتعلم الحكمة ولم أعرف معرفة القدوس من صعد إلى السماوات ونزل من جمع الريح في حفنتيه من صر المياه في ثوب من سبت جميع أطراف الأرض ما اسمه وما اسم ابنه إن عرفت كل قول من الله نقي هو ترس للمحتمين به لا تزد على كلماته لأل يوبخك فتكذب شيئين سألتك فلا تمنعهما عني قبل أن أموت أبعيد عني الباطلة والكذبة لا تعطني فقرا ولا غنا هبني نصيبي من الطعام لأل أشبع فأجحد وأقول من هو الرب أو لأل أفتقر فأسرق وأتخذ اسم إله باطلا لا تشك عبدا إلى سيده لألا يلعنك فتزنب رب جيل يلعن أباه ولا يبارك أمه جيل طاهر في عيني نفسه وهو لم يغتسل من قذره جيل ما أرفع عينيه وجفونه متعالية جيل أسنانه سيوف وأدراسه سكاكين لافتراس البائسين عن الأرض والمساكين من بين الناس للعلقة بنتاني تقولاني هاتي هاتي ثلاثة لا تشبع أربعة لا تقول كفى الهاوية والرحم العقيم والأرض التي لا تشبع ماء والنار لا تقول كفى العين المستهزئة بالأبي والمستهينة بإطاعة الأم تفقأها غربان الوادي وتأكلها فراخ النسر ثلاثة يعجزني فهمها وأربعة لا أعلمها طريق النسر في السماوات وطريق حية على صخر وطريق سفينة في قلب البحر وطريق رجل مع فتاة كذلك طريق المرأة الزانية تأكل وتمسح فمها وتقول ما عملت اسما تحت ثلاثة ترتج الأرض وأربعة لا تستطيع احتمالها تحت عبد إذا ملك وأحمق إذا شبع طعاما وتحت ممقوتة إذا تزوجت وأمة إذا ورثت سيدتها أربعة هي الصغرى في الأرض ولكنها حكيمة للغاية النمل طائفة غير قوية ولكنه يعد طعامه في الصيف الوبار طائفة ضعيفة ولكنها تجعل بيوتها في الصخر الجراد لا ملك له ولكنه يخرج كله فرقا فرقا الوزغة تمسك بالأيد وهي في قصور الملوك ثلاثة هي حسنة التخطي وأربعة مشيها جميل الليس جبار الوحوش ولا يرجع من وجه أحد الديك والتيس والملك الذي قومه معه إن حمقت برفع نفسك أو فكرت في الشر فضع يدك على فمك إن عصر اللبن يخرج زبدا وعصر الأنف يخرج دما وعصر الغضب يخرج خصاما المزمور المئة والسادس والأربعون هللويا سبح يا نفس الرب أسبح الرب في حياتي وأرنم لإلهي ما دمت موجودا لا تتكل على الرؤساء ولا على ابن آدم حيث لا خلاص عنده تخرج روحه فيعود إلى ترابه في ذلك اليوم نفسه تهلك أفكاره طوبى لمن إله يعقوب معينه ورجاؤه على الرب إلهه الصانع السموات والأرض البحر وكل ما فيها الحافظ الأمانة إلى الأبد المجر حكما للمظلومين المعت خبزا للجياع الرب يطلق الأسرى الرب يفتح أعين العمي الرب يقوم المنحنين الرب يحب الصديقين الرب يحفظ الغرباء يعدد اليتيم والأرملى أما طريق الأشرار فيعوجه يملك الرب إلى الأبد إله كياسه يون إلى دور فدور هللويا المزمور المئة والسابع والأربعون سبح الرب لأن الترنم لإلهنا صالح لأنه ملز التسبيح لائق الرب يبنئ روشليم يجمع منفي إسرائيل يشفي المنكسري القلوب ويجبر كسرهم يحصي عدد الكواكب يدعو كلها بأسماء عظيم هو ربنا وعظيم القوة لفهمه لا إحصاء الرب يرفع الودعاء ويدعو الأشرار إلى الأرض أجيب الرب بحمد رنم لإلهنا بعود الكاس السموات سحابا المهيئ للأرض مطرا المنبت الجبال عشبا المعتل البهائم طعامها لفراخ الغربان التي تصرق لا يسر بقوة الخيل لا يرضى بساقي الرجل يرضى الرب بأتقيائه بالراجين رحمته سبح يا أوروشليم الرب سبحي إله كياسه يون لأنه قد شدد عوارد أبوابك بارك أبنائك داخلك الذي يجعل تخومك سلاما ويشبعك من شحم الحنطة يرسل كلمته في الأرض سريعا جدا يجري قوله الذي يعطي السلج كالصوفي ويذر السقيع كالرمادي يلقي جمده كفتاة قدام برده من يقف يرسل كلمته فيذيبها يهب بريحه فتثيل المياه يخبر يعقوب بكلمته وإسرائيل بفرائده وأحكامه لم يصنع هكذا بإحدى الأمم وأحكامه لم يعرفوها هللويا المزمور المئة والثامن والأربعون هللويا سبحوا الرب من السماوات سبحوه في الأعالي سبحوه يا جميع ملائكته سبحوه كل جنوده سبحيه يا أيتها الشمس والقمر سبحيه يا جميع كواكب النور سبحيه يا سماء السماوات ويا أيتها المياه التي فوق السماوات لتسبح اسم الرب لأنه أمر فخلقت وثبتها إلى الدهر والأبد وضعا لها حدا فلن تتعداه سبح الرب من الأرض يا أيتها التنانين وكل الأجج النار والبرد الثلج والضباب الريح العاصفة الصانعة كلمته الجبال وكل الأكام الشجر المثمر وكل الأرز الوحوش وكل البهائم الدبابات والطيور ذوات الأجنحة ملوك الأرض وكل الشعوب الرؤساء وكل قضاة الأرض الأحداث والعذار أيضا الشيوخ مع الفتيان ليسبح اسم الرب لأنه قد تعال اسمه وحده مجده فوق الأرض والسماوات وينصب قرنا لشعبه فخرا لجميع أتقيائه لبني اسرائيل الشعب القريب إليه هللويا المزمور المئة والتاسع والاربعون هللويا غن للرب ترنيمة جديدة تسبيحته في جماعة الأتقياء ليفرح اسرائيل بخالقه ليبتهج بن سهيون بملكهم ليسبح اسمه برقص بدف وعود ليرنموا له لأن الرب راد عن شعبه يجمل الودعاء بالخلاص ليبتهج الأتقياء بمجد ليرنموا على مضاجعهم تنويهات الله في أفواههم وسيف ذو حدين في يدهم ليصنعوا نقمة في الأمم وتأديبات في الشعوب لأسر ملوكهم بقيود وشرفائهم بكبول من حديد ليجروا بهم الحكم المكتوب كرامة هذا لجميع أتقيائه هللويا المزمور المئة والخمسون هللويا سبحوا الله في قدسه سبحوه في فلك قوته سبحوه على قوته سبحوه حسب كسرة عظمته سبحوه بصوت السور سبحوه برباب وعود سبحوه بدف ورقص سبحوه بأوتار ومزمار سبحوه بصنوج التصويت سبحوه بصنوج الهتاف كل نسمة فلتسبح الرب هللويا سفر الأمثال الفصل الحادي والثلاثون كلام لمئيل ملك مسا الذي علمته إياه أمه ماذا يا بنيا ثم ماذا يا ابن أحشائي ثم ماذا يا ابن نذوري لا تعطي قوتك للنساء ولا طرقك لمهلكات الملوك ليس للملوك يا لمئيل ليس للملوك أن يشرب خمرا ولا للعظماء المسكر لألا يشرب وينس الأحكام ويحرف حقوق كل أبناء البؤس أعط مسكرا لهالك وخمرا لذوي النفوس المرة يشرب وينس فقره ولا يذكر تعبه بعد افتح فمك لأجل الأخرس وفي دعوة كل يتيم افتح فمك قضي بالحق وحامي عن البائس والمسكين امرأة فاضلة من يجدها فإنا ثمنها يفوق لآلئا بها يثق قلب زوجها فلا يعوزه ربح تصنع له خيرا لا شرا كل أيام حياتها تطلب صوفا وكتانا وتشتغل بيدين راديتين هي كسفن التاجر تجلب طعامها من بعيد وتقوم والليل لم ينته بعد وتعطي أكلا لأهلها ونصيبا لفتياتها تتأمل حقلا فتأخذه وبسمر يديها تغرس كرما تنطق حقويها بالقوة وتشدد ذراعيها تشعر أن تجارتها رابحة سراجها لا ينطفئ في الليل تمد يديها إلى المكب وتمسك كفاها بالمغزل تبسط كفها إلى البائس وتمد يديها إلى المسكين لا تخشى على بيتها من السلج لأن كل أهل بيتها لابسون قرمزا تعمل لنفسها أغطية لبسها كتان وأرجوان زوجها معروف في الأبواب حين يجلس بين شيوخ الأرض تصنع قمصانا وتبيعها وتعرض مناطق على التاجر العز والبهاء لباسها وتضحك على الزمن الآتي تفتح فمها بالحكمة وفي لسانها سنة المعروف تراقب طرق أهل بيتها ولا تأكل خبز الكسل يقوم أولادها ويطوبونها زوجها أيضا فيمدحها بنات كثيرات عملنا فضلا أما أنت ففقتي عليهنا جميعا الحسن خداع والجمال باطل أما المرأة التي تتق الرب فتمدح أعطوها من ثمر يديها ولتمدحها في الأبواب أعمالها والجمال باطل أعطوها ترجمة نانسي قنقر